طبعا احنا مقبلين على الانتخابات، هم اكو احد فكر بيكم من راح يصير بمكان العبادي؟ اكيد راح يكون واحد من هذولا. قبل يجيبون لنا مخلوق جديد من زحل، بس منو بيهم؟ فانا كتبتهم كلهم وخليتهم بهاي الجرة، وراح نسحب واحد واحد، واللي يعجبنا وتنطبق عليه شروط يصير خليفة العبادي. يا رب تطلع ليلى البرزنشي. هاي قبل تصير رئيس وزراء بدون اختبار، مو على اساس العبادي طب اختبار. عواطف نعمه. لا ما احضر بسبب الخلاف اللي انا حكيت بالاعلام، فهو شوفوا عقلية التحالف الوطني وين وصلتنا، انه لين انا قلت يابا اكو فساد بمحافظة البصرة راسا اتصلوا بالكتله مالتي. ايه؟ طلعوا من البرلمان، لو سحبوا الحصانة، لو شالوا مخصصات، لو شنو؟ مسوين group وطلعوني من ال group. الواحد بياخد الادوية دي من شوية. اذا هم group ما تحملوا ست عواطف لا طلعني. لا. طب اتجوز ازاي انا بقى؟ لا عمي لا ما تفيدنا، نشوف واحدة غيرها. انقذنا. شوف انا راح يطلع لنا. بس لا نجيب نجيب. اوف. مثال الالوسي. الاموال السعودية القطرية لا زالت تدعم الفتنة الطائفية، ولا زالت تدعم ما يسمى بحزب البعث العربي الاشتراكي، وانا على اطلاع واعلم ماذا اقول. اشهد ما بالله الجيش السعودي يقدر يوصل لبغداد. رحنا بالرجلين، يعني معقول الجيش السعودي بهالقوه؟ يا معود هم من زمن الرسول ما هم حربي. بعدين تعال اقول لك هم مين انجاز حربي. انا اعتقد ان القوات المسلحة السعودية حققت انجاز كبير جدا. عندما بدأت العمليات كانت سيطرة الشرعية يعني تكاد تكون 0% على الأراضي اليمنية. اليوم الشرعية تسيطر على 80 85% من الأراضي اليمنية. أقول أن 80% تحت سيطرة قوات الشرعية و20% تحت سيطرة، لا، هذا يكون تقييم غير دقيق وضبابي وخادع. شلون فشلوا؟ من أجل الاتحاد الدولي اللي برئاسة الأمريكان، بل يساعدوكم. 60 دولة بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية من 2014 قبلنا بسنة وإلى اليوم ما صلحوا شيء، ما صلحوا شيء. ونحن 10 دول في المنطقة استطعنا نحقق إنجاز ضخم جدا. أكثر من 2 مليون طفل يمني يعانون من سوء التغذية الحاد ويحتاجون إلى العناية العاجلة. أرقام تكشف حجم المأساة التي سببتها الحرب في اليمن. المهم نرجع لموضوعنا. ليش نوقف له؟ نوقف له بالجيش اللي انهار قدام داعش؟ لا، منو يدافع عن بغداد؟ يدافع عن بغداد هم الجيش والشرطة الاتحادية. وين جيشك الحارب؟ الجيش أنه الجيش العراقي هو جيش مقاتل ومن الطراز الأول. يا نهار اسود. وبالمناسبة جزء كبير من هؤلاء كانوا أعضاء في حزب البعث. معقول؟ يعني تقصد البعثيين هم اللي حموا بغداد؟ لولا المعونة الخارجية لكان يمكن داعش وصلت لحد بغداد. يا دي المصيبة السوداء. يعني التحالف الدولي اللي دحر داعش ومروته كذبت على موقف. يعني لو ما الحشد الشعبي كان انفتقت الامور، يعني معود خليها مستورة. يعني بدري ليش ذكرتني ناجح الميزان. احنا عايلين على الحشد الشعبي، احنا نتهم الحشد الشعبي، احنا نكذب على الحشد الشعبي، الشيء لك الصحيح، واول واحد لاصف قلهم اني. ها متاكدين هذا ناجح الميزان؟ كمل كمل. القتل والغدر، اسمح لي، اكو ميليشيات، ماكو ميليشيات اليوم ولا شيء مؤسسة اسمها حشد شعبي رسمية. طب يجيبوا الكلام ده منين؟ بس الواحد يحكي الواقع، يعني تحس قلبه على اهالي محافظته، مو مثل هذول اللي وقفوا يهتفون بساحات الاعتصامات وورطوا العالم ومنطقة الطقاقه شرطوا الاربيل. يعني اذا تحررت الموصل رجعوا لها انت وربعك. إن شاء الله تتحرر المناطق ونعود، والعود أحمد. يا حبيبي سلام عليك. سنطالب على اليمن. إيه راح نعود للاعتصامات. بص جلد عبارة عن جلد متركب، بص أها. رغم إنه هو بس هو مو متناقض يعني. أستاذ كريم النور اليوم قيادي بالحشد وقيادي مقبول. أنا أحكي لك شخصية، أنا بالنسبة لي يعني أعتقد كثير من الناس يقبلوه. يا ريت كل الحشد بس كريم النور، يا ريت، اتمنى. خوش حكي، اذا انت تقول كريم النور مقبولة راح نجيبه لك للاستوديو وتحاور وياه. انتم من سلمها الى داعش. طيب. هذا الوضع اللي بالبلاد. سيد ناجح، لا نريد ان نشخصن الامور مرة اخرى. وانا انتم اللي سلمتوها. هاي شنو هاي؟ انت ناصب علينا؟ لو بيك يعني لو جايب لك كاظم الصياد يمكن كان رقعت طلقات بالاستوديو. والله العظيم انت اقدر من ان يتكلم وياك الشخص. والله ما وقطع الصوت شباب. بهالشكل هاي وبهالطريقه هاي حضروا الحوار والحلقة. بهالشكل هاي وبهالطريقه هاي حضر اختم الحلقة، انهي الحلقة. اللي موجود بالعراق وموجود ببغداد. فلوس العراق ويقينا انت مو رجال، يقينا انت مو رجال، انت لو رجال. يعني كاظم الصيادي وناجح الميزان مقفلين القنوات العراقية والعربية، لا وعندهم طموح يوصلون للعالمية ان شاء الله. المهم نرجع الموضوع. شنو رايكم بصالح المطلق؟ علمي بيت صالح المطلق اكو كلب اسمه بيبي او بوبي، قبل 4 ايام اجى بالطيارة من عمان، عنده كلب اسمه بوبي. اساله راح في جلسه الاستجواب اذا هذه البطانيه اللي وزعها للنازحين يقبل يغطي بها الكلب بوبي. البطانيه انا متاكد الكلب اللي حاطه ببيته بوبي ما يغطي بها. ما ادري هو مرافجه قوي. واحد قام يستحي يقول انا انتمي الى هكذا عملية سياسية بسبب هالاشكالات الموجودة بالعملية السياسية. لا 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 مو خوش اختيار، اعطونا غيره. مظلومة يا المكون السلبي، ماشي ابو استضعاف للمكون. عفريت على ايديهم، اقتلوه اقتلوه. امانه تعودتوا، خنتوا الامانة، خنتوا شعبكم، فعلى الشعب الان ان يعي انه المرحلة القادمة للشرفاء الوطنيين. شوف شلون محترق قلبها على الشعب وتريد ناس وطنيين. والله عجبني المقترح، بس من الموجودين قصدك؟ ليش عود يعني انا حضرتي كامراة، اي نعم عود ليش ما اقدر؟ مو هي هيلاري كلينتون قادة الدولة. ليش عليك حلولس وعلى المراة حرومس؟ حلولس وحرومس؟ من ذول؟ انا اسود على الكلام. قصدك حلال وحرام. كملي كملي. شوف الاستاذة الدكتورة واثقة بنفسه جدا. الله، شوفي شلون حلو اللقب. رئيس الوزراء يصير بمطلب جماهيري. انت مضبط امورك ويا الجمهور؟ حرامية عبالك مثل المظاهرات العزة والكرامة. نستقبلوك انت ولقاء الوردي؟ ما اعرف، اني بالاستوديو التاسعة. حياك الله حياك الله، ينفتح قلبك تبدين تحكين. حياك الله حياك الله، نسمعك نسمعك. محتاجين، صار لنا سنوات. احس صوتك غايب. الاستوديو التاسعة غايب. فاليوم كل الشجن استاذ انور. بس يا ام زكي حتموتي نفسك يا ام زكي. انا ابن الفقراء، انا كل الشجن يطلع من داخل. ابن الفقراء، انا ابن الناس. حتى الثقة بالنفس. بس يا اختي، بس عشان اللي بطنك بس. الاستوديو التاسع يطلع الشجن والثقة بالنفس. انت منائبه بالبرلمان لو تشتغلين محل مال عطاره. على شنو شادي لك حماية وراتب 12 مليون وجواز دبلوماسي وافادات وسفرات وبدل خطورة وحصانه؟